إذا سأل سائل كيف يمكن نحن أن نقدم الإنجازات، خصوصا ونحن مقبلون على أيام غير أيام محرم وصفر؟ فهل وظيفتنا تقتصر في إحياء ذكر الحسين فقط في محرم وصفر، أم أكو علينا مسؤوليات أخرى في غير محرم وفي غير صفر؟ حينما الزائر أو المواسي أو المعزي يقول لبيك يا حسين، التلبية منحصرة فقط في زمان أو في مكان؟ وفي كل زمان في كل مكان التلبية واجبة، تلبية نداء الحسين واجبة. فإذا سأل سائل ماذا أصنع حتى ألبي نداء الحسين عليه السلام، هناك أمور كثيرة، أنا أذكر 3 منها فقط، وكل واحدة منها تحتاج إلى جهاد حقيقي، تحتاج إلى تربية حقيقية. كل شاب من الشباب معني بهذا الخطاب، الشاب وغير الشاب، بس الشاب له الأولوية في هذا الخطاب. الأول، اجعلوا الحسين معكم في كل وقت وفي كل مكان، معكم، وأنت في العمل، وأنت في المدرسة، وأنت في الجامعة، وأنت في السوق، وأنت في البيت. حينما تختلي بنفسك اجعل الحسين معك حتى يكون ذكر الحسين كالورد بالنسبة إليك. الورد في مقابل الذكر. الذكر يمكن مرة مرتين تذكره، أما الورد دائما تذكره. في الزيارة الناحية الشريفة أكو إشارة تكشف عن أن ورد مولانا حجة الزمان صلوات الله عليه هو ذكر الحسين، ورده هو هذا. لأندبنك صباحا ومساء. شنو معنات هاي الجملة؟ يعني لا ينسى ذكره لا في صباح ولا في مساء، في كل يوم، وهذا معناه أنه ورده هو، لا يغفل عنه ولا يترك ذكره. تعبير بالغفلة خطأ هنا، لا يترك ذكره، في كل الأوقات يذكره. فإذا المؤمن جعل الحسين معه، رافقه في كل الأوقات في كل زمان، ارتقى بالدرجات وتخلق بمبادئ الحسين وبأخلاق الحسين، واجتنب أخلاق أعداء الحسين، تهذب في نفسه. إذا يجعل الحسين ورده وذكره. الأمر الثاني، حرروا أنفسكم من الشرنقات التي صنعها لكم الشياطين، شياطين الجن وشياطين الإنس. هذا أقوله لأن الشباب أكثر معرضون إلى هذا. من أخطر الشرنقات التي صنعها الأعداء الآن للشباب شبكات التواصل، من أخطر الشرنقات. أعمار كثيرة من الشباب تهدر على شبكات التواصل، ثقافات كثيرة ضالة خادعة كاذبة تدخل إليهم عبر شبكات التواصل. تحليل للأخلاق وللقيم، هدم للآداب وللمبادئ الأسرية والأخلاقية والدينية. شبكات التواصل
صحيح هي تقنية من بعض الجهات مفيدة، ولكن لا تنسوا أنها بيد الأعداء. قرارها، ميزانها، نظمها، فوائدها، أسرارها، خفاياها بيد الأعداء. بيد الأعداء الذين يخططون ليل نهار لهدم بلاد المسلمين وهدم الإسلام وتخريب عقائد المسلمين وإفساد الشباب فيها. وهي شرنقة، هي حبال تغلل وتقيد الشباب، تسلب منا حتى تفكيره، بعد لا يتمكن من التفكير، وتسلب منا حتى الإرادة، وتحرمه من الكثير من الفرص الطيبة اللي يقدر ينمي فيها نفسه، ينمي عقله، ينمي قلبه، ينمي علاقاته الاجتماعية، ينظر في مستقبله. شرنقة حقيقية. فلذا الشاب لازم يلتفت إلى أن أعداء الحسين له بالمرصاد في هذا. شنو لازم يسوي؟ لازم ينظم أمره، يستفيد منها بالمقدار المناسب، ويذهب إلى الأشياء المفيدة يتعلمها ويستفيد منها. أما الأشياء الضارة فيجتنبها ويقلل من مساحة التعامل معها إذا يريد يكون صاحب درجات. هاي غير الأمراض التي تسببها له، أمراض نفسية، أمراض بدنية. فشبكات التواصل كالسم الذي يتناوله الإنسان أحيانا، لكن سم في المعنويات. بالنسبة للبعض سم قاتل وقتل الكثير من الناس. ما أكثر الأسر التي تهدمت بسبب شبكات التواصل، ما أكثر القيم التي تهدمت بسبب شبكات التواصل، ما أكثر الخصوصيات في الأسر والعوائل التي اخترقت بسبب شبكات التواصل. هاي شرنقة في الحقيقة. إذا يريد يكون الإنسان محبا للحسين، مضحيا لأجل الحسين، لازم يتحرر من هاي الشرنقات. وشوفوا شقد أكو كذب فيها في المعلومات والأخبار التي تنشر، شقد أكو دجل في الأفكار التي تنشر فيها. لا نقول أن الإنسان يعطل هذه، لا، يوظفها التوظيف الإيجابي، تنظيم الوقت لأجلها والاستفادة من الأمور الحسنة. في مقابل هذا يكثف من مجالس الذكر، الاجتماع الذي فيه ذكر آل محمد عليهم السلام. الإمام الصادق صلوات الله عليه يقول: إني لأحب تلك المجالس. إذا يريد المؤمن ينشغل ويتشرنق بشبكات التواصل، هواية من مجالس الذكر ينحرم منها، مجالس العزاء ينحرم منها، مجالس التعارف والصداقات بين الإخوة بين الأصحاب ينحرم منها. بس داخل الأسر العلاقة بين الزوج وزوجته صايرة ضعيفة، بين الأم وأولادها صايرة ضعيفة، مشاكل موجودة. فالحب العميق يقتضي أن تكون التلبية صادقة حينما تقول لبيك يا حسين، لأجل الحسين. اترك هذه الشرنقات، تحرر منها، حرر نفسك منها، لا تجعلها قيد في عنقك. الأدمغة يغسلونها بواسطة هذه الشبكات، تنغسل
أدمغة، شبهات، شايفين ايش قد تموج من الشبهات أكو. هذا من وراءه؟ وراء هذه الجهات التي تدير هذه الشبكة. فالذي يحب حبا عميقا لازم يضحي لأجل محبوبه، ولو التضحية بالوقت، ولو التضحية بالعمل، بالجهود. الأمر الثالث والأخير: تفقهوا في دينكم أيها الشباب. تفقهوا دينكم، مو فقط في دينكم، مو معناه فقط تعرف حكم الصلاة وحكم الصيام. الدين منظومة متكاملة من القيم، تبدأ من أوليات الأمور، من لباسك، من طعامك، من منامك، من غسلك ونظافتك، من جلوسك، من حديثك، من ضحكك، من بكائك، من زواجك، طلاقك. منظومة شاملة لكل جوانب الحياة. هذه هي الفقاهة في الدين. تعرف دينك حتى تحصن نفسك من الشبهات ومن الضلالات التي تداهمك. تلاحظون هذا الموضوع، موضوع الفقاهة في الدين والتفقه في الدين، من الأمور التي حرض عليها الأئمة كثيرا عليهم السلام. وفي بعض الروايات ورد اللسان الغليظ فيه. الإمام الصادق صلوات الله عليه يقول: ألا ليت السياط على رؤوس أصحابي حتى يتفقهوا. السياط هذا الرجل الذي يضرب بالسوط. الإمام يتمنى أن يكون سياط على رؤوس أصحابه حتى يسوقهم إلى التفقه في الدين، ولا ينشغلوا فقط بالدنيا. الشاب الذي يقول لبيك يا حسين، أوليات مسائل الدين ربما لا يعرفها. بعضهم يتزوج بزواج ليس بصحيح وينجب. بعضهم يصلي عشرات السنوات بعدين ينتبه في صلاته كان اكو إشكالات. بعضهم في وضوئه، بعضهم في غسله. أحد الرجال مرة سألني عن حكم مسألة وعمره حوالي 60 سنة، يعني حوالي 45 سنة كان مصلي غلط، خطأ في صلاته، تعبان مصلي. فد مرة ينتبه لنفسه أن صلاته كلها هذه كانت خطأ، لازم يعيدها، لازم يقضيها. ليش؟ لأن ما عنده فقاهة في الدين. في المعاملات السوقية، حتى في الوظائف، الشباب اللي عنده وظيفة أكو فقه للوظائف لازم يعرفه. التاجر، سائق السيارة، سائق الدراجة، كل هذا له فقه. لبيك يا حسين كلام يقال باللسان، لكن الحب العميق يقتضي أن تكون التلبية شاملة. الحسين نهض لأجل كل الدين، لأجل تعليم الناس، لأجل إصلاح الناس.